اسم لصاحبه كل جلال، الله اسم لصاحبه كل كمال، الله اسم لصاحبه كل جمال، هو الاسم الذي تستجاب به الدعوات، الله هو الاسم الذي تستمطر به الرحمات، الله هو الاسم الذي تقال به العثرات، الله هو الاسم الذي من اجله قامت الارض والسماوات، الله هو الاسم الذي من اجله انزل الرسل، انزل الكتب وارسل الرسل، الله اسم ما ذكر في قليل الا كثره، الله اسم ما ذكر عند خوف الا امنه، الله اسم ما ذكر عند كرب الا كشفه، وما ذكر عند غم الا زاله، الله هو الذي يستحق ان يعبد وحده، وان يمتثل لشرعه وحده، وان يسمع له وحده، وان يطاع وحده، وان يراقب وحده، وان يتوكل عليه وحده، وان يحلف به وحده، وان يستغاث به وحده، وان يلجا اليه وحده، وان يفوض اليه وحده، وان يسال وحده. أإله مع الله، أإله مع الله، أإله مع الله، أإله مع الله، أإله مع الله،